انت عاملة ايه؟ عليا فلوس وظروفي زفت. يعني كويسة؟ لا طبعا، جوزي قرفني ومطلع عيني. طب اخبارك ايه؟ تعبانة وظهري واجعني. طب انت بخير؟ هيجيني منين الخير يعني؟ ولادك عاملين ايه؟ تعبانين ودايخة بيهم عند الدكاترة. طب يعني انت مالك؟ الدنيا ماشية معايا بظهرها، حطت عليا مش عارفة ليه. استغفر الله العظيم يا رب. فيه ناس كده على لسانهم الشكوى الدايمة، تندم أصلا إنك عرفتهم. الصحابي على عهد النبي صلى الله عليه وسلم كان يحب يسأل صاحبه وأخوه في الله عن أحواله دايما عشان يقول له الحمد لله، ياخد الأجر ويذكروا الله مع بعض وياخدوا الثواب مع بعضهم. دلوقتي تسأل واحد عن أخباره تندم أصلا إنك سألته. ربنا بيقول إن الإنسان لربه لكنود. قال الحسن البصري رحمة الله عليه: الكنود هو الذي يعد المصائب وينسى نعم الله عليه. امبارح حد قال لي كلمة كويسة جدا، قال لي: ندمت على كل يوم مضى عليا وانا بخير، ولم احمد الله سبحانه وتعالى، ولم اشكر الله على فضله، فالشكر يديم النعم. اللهم عافنا واصلحنا وذكرنا واشغلنا بشكر نعمتك. اللهم اجعلنا من الحامدين الشاكرين لنعمتك يا ارحم الراحمين.